السلام عليكم اعزائي التلاميذ. اذا هذه الحصه غادي نديرو التمرين ديال ال كما قلت لكم في الحصه السابقه. اذا هذا التمرين هذا هو شامل فيه الدرس كامل من الاول حتى الاخر. اذا غادي تلقاوه في الديسكريبسيون بحال شحال هادي. اذا غادي نقراه: لو سيركوي سويفون فيغور واحد se compose d'un générateur idéal de tension de force électromotrice E, d'un conducteur ohmique de résistance R, d'une bobine d'inductance L et de résistance R تساوي جوج أوم et d'un interrupteur K. السؤال الأول: déterminer l'équation différentielle qui vérifie l'intensité du courant dans le circuit. إذا دائما هذا السؤال ديما كيتحط. إذا أولا غادي نرسمو لو سيركوي إلكتريك. إذا غادي نرسموه عندنا une résistance R تابعة une bobine L ثم كاين عندنا واحد الجينيراتور دو طونسيون E ثم واحد الانتريبتور فيرمي. إذا لو كورون يطالع وبالتالي هاد لا طونسيون اي ال غتكون هكا و اي ار العكس ديال لو كورون اي ال. إذا السؤال الأول قال لنا déterminer l'équation différentielle que vérifie l'intensité du courant. يعني بغينا نديرو سميتو l'équation différentielle en fonction ديال I ديال l'intensité du courant. إذا غادي نديروها ساهلة، غادي تكون هي اي ار بلس اي ال تساوي اش او. إذا اي ار هي ار اي زائد هادي إلا ما عطاو هادي فيها ال وواحد ار صغيرة ياك، يعني بالتالي راه كاينه واحد لا ريزيستونس انترن في هاد لابوبين صغيرة اللي هي ار اي زائد ال دي دو اي سور دي دو تي تساوي او. إذا هذه هي ليكواسيون ديفيرونسيال. نقدروا نديروها بشكل أفضل، نديروها هي ار زائد اي عامل ل ار زائد ار عامل ل اي زائد ال دي دو اي سور دي دو تي تساوي او. إذا هذه إيكواسيون ديفيرونسيال. مثلا هاد ار زائد ار نسميوها حنا ار توتال. واش واضح؟ افيك نديرو ار توتال، نديرو اون بوز ار توتال تساوي ار زائد ار. يعني غادي تولي هادي غادي تولي هي ار توتال في اي زائد ال دي دو اي سور دي دو تي تساوي او. إذا اللي درتوها غير هكا راه صافي صحيحة، ماشي مطلوب منكم هادشي كامل. إذا غادي نكملو جوج. لا دوزيام كيسيون: la solution précédente de l'équation différentielle est de la forme suivante: i de t تساوي i 0 عامل لواحد ناقص exponentielle moins t sur t. déterminer l'expression ديالاش ديال E0 et celle de taux, puis donner l'expression de IT. إذا واش قال لنا؟ قال لنا راه هاد ليكواسيون لا سوليسيون ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال اللي حطينا هنا هو على الشكل التالي: I de t تساوي I0. إذا باش تعرفوا راه ديما تكون مطلوبة منكم تلقاو لا سوليسيون ليكواسيون ديفيرونسيال، ولكن لا سوليسيون راه ما تيكونش مطلوب منكم تلقاوها، تيكون مطلوب منكم غير تأكدوا بأنها صحيحة. واش واضح؟ تأكدوا بأنها صحيحة وتبينوا دوك لي كونستانت بحال كيما غنديرو دابا. إذا إي دو تي تساوي إي زيرو عامل لواحد ناقص إكسبونسيال موان تي سور طو. صافي. ديتيرميني. إذا غادي نديتيرمينيو إي زيرو واش أوطو. صافي. puis donner l'expression de IT. من بعد ما نكونوا طبعا ديتيرمينينا هاد الجوج. إذا باش نديتيرمينيو هاد لي كونستونت اي زيرو و طو دائما كندير واحد الحاجه كنعوضوهم فقط في ليكواسيون ديفيرونسيال اللي لقينا قبيله. اذا قبل عندنا هنا الديريفي ديال اي دو تي. اذا غادي نديرو الديريفي ديال اي دو تي نحسبوه هو الاول تساوي شحال؟ تساوي هي اي زيرو كونستونت غادي تمشي غتولي هي ناقص مع ناقص واحد على طو هي زائد اي زيرو على طو اكسبونسيال موان تي سور طو.
ايوا دابا نعوضوها هنا. اذا غتولي هي ار تي ار توتال عامل لي اي دو تي اللي هي اي زيرو واحد ناقص او موان تي سور طو زائد ال دي اي سور دي دو تي، يعني ال اي زيرو على طو اكسبونونسيال موان تي سور طو هادشي كامل كيساوي او. يعني هاد الطرف كيساوي هاد الطرف، اللي كنعرفو انه هاد الطرف هذا فيه شي عناصر لاصقين في اكسبونونسيال، وهنا ما كايناش كاع اكسبونونسيال. يعني بمعنى اخر انه جميع لي كونستونط اللي كاينين هنا خاصهم يساويو او، وجميع الاشياء او جميع الاعداد او التعابير اللي لاصقين في اكسبونونسيال ناقص تي على طو خاصهم يساويو صفر، حيت اكسبونونسيال موان تي سور طو ما كايناش في الجهه الاخرى، وهذه راه متساويه. يعني اش غادي نقولوا؟ غادي نجمعوا لي كونستونط بوحدهم، غتولي هي ار تي اي زيرو هذه بوحدها اييه، زائد الا بغينا نعملو باكسبونونسيال موان تي سور طو غتولي هي اش هي ال اي زيرو على طو ناقص ار تي اي زيرو، ار تي اي زيرو تساوي او. هادو لي كونستونط. اذا لي كونستونط غيساوي لي كونستونط اللي هي او، هادشي اللي لاصق في اكسبونونسيال موان تي سور طو خاصو يساوي صفر، حيت اكسبونونسيال موان تي سور طو ما كايناش في الجهه الاخرى. اذا اش غادي يكون؟ غتكون ار تي اي زيرو تساوي او، وهادشي كاملو خاصو يمشي لاش للزيرو. اذا ال اي زيرو سور طو ناقص ار تي اي زيرو تساوي زيرو. اذا غادي نكملو بشكل عادي. اذا اي زيرو علاش كنقلبو؟ هي اش هي او على ار تي، اي زيرو تساوي او على ار تي. اشنو باقي لنا؟ باقي لنا اذا هنا غادي نعملو باي زيرو، غتبقى لنا اش ال على طو تساوي ندي اي ار تي للطرف الاخر تساوي ار تي، يعني طو تساوي ال على ار تي اللي هي ار زائد ار. هاني لقيت اي زيرو، هاني لقيت طو. اذا نمشيو للسؤال 3. Puis donner l'expression de it. إذا puis donner l'expression de it. مازال ما ساليناش. إذا i de t تساوي i زيرو اللي هي e على r زائد r عامل لواحد ناقص اكسبونسيال موان t سور طو، واحد على طول المقلوب ديال هادي. إذا غتولي هي r زائد r على l في t. هادشي اللي كاين. سؤال 3. En visualisant sur la voie YA et YB d'un oscilloscope, on obtient les courbes. إذا شفنا لصقنا دي فوا YA و YB في هذاك السيركوي باش نشوفوا اش؟ باش نشوفوا لا طونسيون ديال R ونشوفوا لا طونسيون ديال لا بوبين. إذا عطانا لا فيغور، فوا لا فيغور جوج و ثلاثة، راه هادي جوج و ثلاثة راه غير غالطين هنا، جوج هادي لا فيغور جوج و هادي لا فيغور ثلاثة. إذا لا فيغور جوج تعطينا R en fonction de temps, la tension ديال la résistance en fonction du temps, ou la figure 3 elle démontre ou bien elle montre les variations de la tension de la bobine en fonction du temps. La question 3.1. En appliquant la loi d'additivité des tensions en régime permanent et en exploitant les courbes 2 et 3, déterminer la valeur de la force électromotrice O E du générateur. إذا باش نكسبلواتيو هاد لا كورب ou bien la figure جوج و ثلاثة خاصنا نلقاو ديك او صافي، او اللي هي لا فورس الكتروموتريس. إذا حنا اش كنعرفو انه يو ار زائد يو ال تساوي او صافي. إذا غادي نشوفو يو ار شحال كتساوي في الشكل و يو ال شحال كتساوي في الشكل، ولكن كنعرف هنا بان يو ار راه كتغير وهنا يو ال كتغير. اذا اش غادي ندير؟ غادي نمشي لوريجين بيرمانون ديال يو ار و لوريجين بيرمانون ديال يو ال، حيت ديما فاش كتجمع يو ار زائد يو ال في اي انستون
تعطيك واحد القيمه اللي هي كونستونت اللي هي او. صافي. اذا انا غادي نمشي لوريجين بيرمانون فاش ما كتبدلش او ار اللي هي كتعطينا هنا 7. اذا اوريجين بيرمانون يو ار شحال كتساوي؟ يو ار تساوي شحال؟ 7 فولت. يو ال شحال؟ يو ال راه يو ار كتطلع لانه كما قررت لكم ديك الحصه اللي سبقت راه لانتونسيتي دو كورون كيطلع. اذا الا طلعت اي اوتوماتيكمون يو ار غادي يطلع معاها. صافي. و يو ال راه العكس، كلما كتطلع اي راه يو ال كتنزل. اذا يو ال كتنزل حتى لاش تتولي كونستونت ولا في لوريجين بيرمانون تتساوي جوج فولت. اذا الا جمعت يو ار زائد يو ال هي 7 زائد 2 غتعطيني او هي 9 فولت. اذا او ديما كتساوي 9 فولت كونستونت. اذا باش غادي ندير او دونك او تساوي 7 فولت زائد 2 فولت تساوي 9 فولت. déterminer la valeur de la force صافي. 3 juges déterminer l'expression de UL en fonction du temps puis en déduire la valeur de la force électromotrice correspond-elle à la valeur précédente. يعني اولا خاصنا نبينو l'expression ديال UL en fonction du temps ياك ديال لا بوبين لا طونسيون او بون ديال لا بوبين. ومن ديك UL خاصنا نجبدو بان UL امتى تتساوي UL او. UL تتساوي او في تي ايكال 0. اذا خاصنا نجبدو ليكسبريسيون ديال UL في تي تساوي 0 باش نلقاوها واش فعلا كتساوي او، يعني واش مقاده مع واش ليكسبريسيون ديالها كيعطينا نفس داكشي اللي كنشوفو اكسبيريمونطالمون في لاكورب ديال لوسيلوسكوب. مفهوم؟ هادشي اللي عليو بهذا السؤال. اذا حنا غادي نمشيو دقه. اذا يو ال تساوي ار اي زائد ال دي اي سور دي دو تي. صافي. دي اي سور دي دو تي حيدتها مع الاسف. اذا اي دو تي تساوي اي 0 1 1 موان سور تي سور طون. و دي دو اي سور دي دو تي تساوي اي 0 سور طون اكسبونسيون موان تي سور طون. صافي. عوضوها هنا. اذا يو ال تساوي ار اي 0 1 موان سور تي سور طون زائد ال اي 0 سور طون اكسبونسيون موان تي سور طون. اذا انا اش اللي كيهمني هي يو ال في تي ايكال 0 باش نشوف فعلا واش كتساوي او. صافي. يو ال في تي ايكال 0 خاصها تساوي او، حيت امتى يو ال تساوي او في ليكسبيريونس في تي ايكال 0. في تي ايكال 0 يو ال دو تي تساوي 9 فولت. صافي. اذا حتى هنا في ليكسبريسيون خاصني تخرج ليا بان يو ال في تي ايكال 0 تساوي او. صافي. اللي هي 9 فولت. اذا غادي نمشي مع هادي. اذا ا t égale 0 on a UL de t تساوي 0 تساوي h. l'exponentielle 0 هي 1. إذا غتعطينا هنا هي r i 0 إذا هادي غادي تمشي غتبقى l i 0 على طو ياك. و طو شحال كتساوي؟ طو تساوي هي ال اي 0 طو خرجناها هي ال على ار زائد ار. بلاتي واخا نمشيو. اذا وطو هي القلوب ديال طو. اذا هي ار زائد ار على ان. اذا ال مع ال تختزلات. صافي. وتبقى لكم اي 0 مضروبه في ار زائد ال. واخا شكون هي اي 0 مضروبه في ار زائد ال؟ هي او. اذا غادي نعوضو حنا اي بهذا التعبير. اي 0 اللي خرجت لنا قبيله هي اش؟ هي او
على ار زائد ار اللي هي ار توتال ياك مضروبة ار زائد ار هي او صافي. إذا اش لا فالور تروفي est correspondante à la valeur expérimentale. مفهوم؟ إذا très bien إذا غنكتبو إذا la valeur trouvée et correspond à la valeur précédente. Ah oui, et dans la valeur trouvée d'après l'expression du UL de T est correspondante à la valeur précédente. Ça va, il y a rien à voir. Il y a rien à l'expérimental, l'expérience. إذا غادي نكملو 4. إذا هادو بحال من الأفضل نحطوهم هنا باش مننساهمش. إي زيرو تساوي E على ار تي أوتو تساوي L على ار تي. صافي هادشي إذا غادي نمسحو هنا. غادي ندوزو للسؤال 4. Déterminer graphiquement la valeur de la constante de temps. مزيان graphiquement إذا d'après le graphe. إذا بسهولة اش غادي نديرو لي طونجونت مثلا في UR غنديرو لا طونجونت في الزيرو مع لا طونجونت فاش تكون UR في ريجيم بيرمانون وغادي نديرو الإسقاط على لو طون غادي نلقاو طون. صافي. إذا هذه الطريقة الأولى. إذا الطريقة الأولى غادي نديرو لا طونجونت في الزيرو مع هنا غادي تجينا تقريبا فاش جاتنا تقريبا في جوج. صافي. إذا فاش درنا لا طونجونت في الزيرو مع هذا اللي جاي هنا في ريجيم بيرمانون كنديرو الإسقاط كتجينا في جوج ميلي سكوند. إذا هذه هي غرافيكمون هذه لا ميثود الأولى. لا ميثود الثانية حتى هي غرافيكمون اش غادي ندير؟ غادي نشد اي دو تي. عندنا اي دو تي تساوي اي زيرو واحد موان او موان تي سور طو ياك. يو ار اش كنعرف يو ار تتساوي هي ار اي دو تي ياك. اذا غادي نضرب ار في هادشي. اذا هي ار اي زيرو واحد موان او موان تي سور طو. صافي. يو ار دو تي هو ديك لا كورب اللي عاطينا هنا هي هاد لا كورب هذه هي ليكسبريسيون ديالها. صافي. اذا دابا انا الا بغيت في تي تي تساوي طو كيما شوف هادشي راه كيتعاود بحال داكشي اللي درنا في اخ سي واضح بحالو كيتعاود. اذا ار طو هي ار اي زيرو واحد موان او موان طو على طو هي موان زيرو. صافي. وهذه هي 0.63 إلا باقي عاقل. إذا هي واحد موان إكسبونونسيال موان زيرو هي 0.63 ار اي زيرو. إذا هي ار اي زيرو فاش في صفر مضروبة في 0.63. شكون هي ار اي زيرو؟ هي الماكسيموم ديال يو ار. إذا فاش تكون تي غادية لانفيني ياك فاش تكون تي لانفيني هذا غادي تساوي صفر غتعطيكم اش ار اي زيرو. متى تمشي تي لانفيني تعطيكم ار اي زيرو هي يو ار ماكس هي 7 فولت. صافي. هذه هي 7 فولت. إذا هي 7 0.63 تساوي تعطيكم 4.42 فولت. 4.42 فولت. دابا شوفوا مزيان غادي نجي انا هنا 7 فولت ياك.
غادي نحاول نلقى فين كاينه 4.4 فولت. اذا غتجينا تقريبا شي بلاصه هنا، غادي تحسبوها نتوما، ديروا السلم وتحسبوا بالطريقه الثلاثيه، وغادي ديروا ليها الاسقاط على لاكوب. اذا غادي تلقاو هاد جوج هادي صافي. اذا فاش غادي ديروا 4.4 غادي ديروا الاسقاط على لاكوب، غادي تعطيكم تقريبا جوج. اذا طو دابخي لاكوب تقريبا تساوي جوج ميلي سكوند. اذا هادشي اللي كاين حتى دابا. اذا غنكونوا نتوما هانيين، راه في الامتحان الوطني مثلا راه كيعطيكم كلشي واضح، ما غاديش يعطيكم شي كورب بحال هكا، كيعطيكم كلشي واضح كلشي باين، يعني يكفي انك تكون عارف تخدم وراه غادي تجاوب مزيان. اذا غادي ندوزو للسؤال 5. إذا لا cinquième question اش تقول؟ La cinquième question قالت لك déterminer la valeur de la résistance R du conducteur ohmique et la valeur de l'inductance L de la bobine. Très bien. إذا غادي أولا خاصنا نلقاو la valeur ديال R la résistance du conducteur ohmique وديال L. إذا باش نلقاو في نظركم هذيك ار اشنو؟ مثلا عندنا يو ار ماكس، ياك يو ار ماكس اللي تتساوي 7 فولت، ياك شحال تتساوي ار اي زيرو. اذا يو ار ماكس عندي، ار ما عنديش، اي زيرو ما عنديش. تري بيان. باش نلقاه غنمشي عاوتاني يو ال في تي لانفيني، ياك في تي لانفيني. هنا هادي غير اون اكسبريسيون ولا دون لو ريجيم بيرمانون. لا كاع نكتبو هادشي، نكتبو دون لو ريجيم بيرمانون. اش عندكم يو ال تساوي اش ار اي كبيره اي زيرو زائد ال دي دو اي سور دي دو تي. هادي كتمشي تتساوي زيرو، ياك حيت لو ريجيم بيرمانون ما كاينش تغيرات ديال لانتونسيتي دو كورون. لانتونسيتي دو كورون devient constante صافي. اذا اش تتولي هاد تمشي زيرو، تتولي ال تساوي غير اف اي زيرو تساوي شحال؟ لو ريجيم بيرمانون اي تساوي جوج فولت. اذا انا بغيت انا اي زيرو، حيت الا لقيت اي زيرو غادي نلقى ار. فهمتوا كيفاش؟ اذا اي زيرو تساوي اش جوج على ار. ار شحال كتساوي ار صغيره؟ راه عاطينا لينا ار صغيره راه هي في الفوق في السطر الثاني تساوي جوج امبير. جوج على جوج تساوي واحد. انا راه زربت شويه وهذا الشيء ما تنحلوش، لا غادي نرجعو. اذا غادي ندير اي زيرو تساوي يو ال على ار تساوي جوج على جوج تساوي واحد امبير. مزيان. اذا فاش لقيت اي زيرو غادي نعوضها هنا باش نلقى ار. اذا ار كبيره اش غادي تساوي؟ غادي تساوي هي يو ار على اي زيرو تساوي يو ار هي شحال؟ هي 7 في هذه الحالة هذه. يو ار ماكس هذه تساوي هي 7 على واحد. إذا 7 أوم. إذا لا ريزيستونس تساوي 7 أوم. لا بوبين. إذا باش نلقى لاندكتونس ديما طو، شوف باش نلقى ان ديما كتشوف طو، التعبير ديال طو، حيت التعبير ديال طو هو فاش كاين ان. إذا طو تساوي ال على ار توتال اللي هي ار زائد ار، كلشي عندي. إذا بغيت ان ندي هادشي للطرف الآخر غتولي ان تساوي طو مضروبة في ار زائد ار تساوي جوج. طو هي جوج ميلي سكوند، خاصني نحولها للسكوند. هي جوج في 10 أس ناقص 3 فاش في ار زائد ار. ار هي 7 أوم و ار صغيرة هي جوج أوم هي 9 أوم تساوي هي 18 في 10 أس ناقص 3. هي 0.018. ديما تستعملو كالكولاتريس واخا تحسبو غير جوج زائد جوج. 0.018 اش هنري. ما تنساوش الوحدات عفوا، الوحدات ما تنساوهمش صافي. ال لاندكتونس تساوي 0.018 هنري. كيفاش منين جبنا هاد لاندكتونس؟ من
التعبير ديال لا كونستونت دو طون طو. حتى لهنا سي تري بيان. إذا غادي نكملو هادشي ديالنا فين وصلنا 6. Écrire l'expression de l'intensité du courant électrique dans le circuit en fonction de L, R, E et R, puis calculer la valeur à l'instant T sur 4 millisecondes. إذا هاد السؤال هذا ساهل حتى هو. إذا غادي نكتبوها I de T تساوي I زيرو. I زيرو شحال؟ E على R زائد R بحال عاودنا وصافي موان E موان T سور طو. سور طو طو هي R. إذا غادي يطلع غتولي هي R زائد R على L في T موان. عارف هادشي صافي. حيت موان تي سور طو. اوطو هي ال على ار، المقلوب ديالها هي ار زائد ار على ان. تري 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 بيان. اذا قال لك دابا حسب لي اي دو تي اش ا تي سور 4 ميلي سكوند صافي. انا هادي على ار زائد ار غادي تعاودوا نتوما الحساب صافي اللي هي اي زيرو. اي زيرو راه عندي انا. اذا اي في تي تساوي 4 ميلي سكوند تساوي اي زيرو شحال؟ اي زيرو شحال لقينا فيها؟ اي زيرو لقيت فيها واحد. إذا هي واحد على 100. فاش غتحسبو نتوما هادي 9 غتلقاو نيت واحد، وهادي 7 زائد 2 7 زائد 2 9 على 9 هي واحد ناقص أ موان تي اللي هي 4 أوطو اللي هي 2 ميلي سكوند 10 أس ناقص 3 مع 10 أس ناقص 3 مشات 4 على 2 هي 2 صافي هي موان 2. إذا إي دو تي تساوي 4 ميلي سكوند. شفتو باش مزيانة لا سوليسيون دو ليكواسيون ديفيرونسيال تقدروا تلقاو القيمة ديال إي ديال يو آر ديال يو إل في أي انستون في أي وقت. واضح؟ في أي وقت تلقاو هاد القيم هادو كاملين. إذا حنا غادي نحسبو هادشي بطريقة اللي هي سامبل. غنديرو واحد ناقص إكسبونونسيال موان 2 تساوي 0.086466. إذا هي تقريبا 0.865. ديرو كاع نتوما ثلاثة الأرقام متناوية أمبير. تري بيان. إذا دابا شنو قال لينا؟ قال لكم 7 كيسيون 7. Calculer l'énergie emmagasinée dans la bobine à l'instant T تساوي 4 ميلي سكوند. إذا خاصنا نحسبو لينيرجي اماغازيني دون لا بوبين. هادي واقيلا ما درناهاش في داك الدرس اللي سبق ديال ار ال. إذا غادي نديروها. إذا ديما لينيرجي اماغازيني دون لا بوبين اش كتساوي 1 دومي ال اي او كاري صافي. إلا بغيتو تلقاو لا ديمونستراسيون كيما درنا لا ديمونستراسيون ديال اغسيل بحال هادشي راه كيتعمل صافي. إذا كنجيو كنحسبوها وثانيا غير حفظوها لأن ما مطلوباش منكم لا ديمونستراسيون لا ديال هادي لا ديال اغسي حتى وحده مطلوبه منكم غير حفظوهم صافي. تري بيان. اذا او ال تساوي شحال؟ تساوي 0.5 فوا ال 0.018 ديما هادشي بالهنري ياك فوا اي. à l'instant قال لي calculer l'énergie emmagasinée dans la bobine à l'instant t sur 4 ملي سكوند. à l'instant t sur 4 ملي سكوند شحال تساوي اي 0.865 أمبير الكل أوكاري. إذا هي 0.865 كلشي أوكاري. إذا أو إل لينيرجي إماغازيني شحال تساوي لينا؟ إذا هي 0.5 في 0.018 في 0. الكل أوكاري. إذا تساوي شحال؟ 6.73 10 أس ناقص 3 جول اللي هي 6.73 10 أس ناقص 3 جول. إذا ديما الوحدات فاش يكونوا كاملين هادي بالهنري هادي بالأمبير بطبيعة الحال الإنرجي غتعطيكم بالجول. إذا هكذا نكونوا سالينا. إذا سالينا هذا التمرين كما تشوفوا ليه هو شامل فيه كاع داكشي اللي درنا في الدرس. إذا الحصة المقبلة غادي نديرو ار ال سي
لي زوسيلاسيون ليبر في السيركوي ار ال سي. من بعد غنديرو ار ال سي فورسي، وهكا تنكملو الالكتريسيتي. راه كما تشوفوا راه ساهله الالكتريسيتي. اذا حاولوا ما تضيعوش النقاط لا في الالكتريسيتي لا في كاع هادشي اللي درنا حتى دابا، راه ساهل وسهل بزاف. اذا تنشكركم على حسن انتباهكم، ونتلاقاو في الحصه المقبله.